الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما يقول الخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم بحق الفاتحة وسر الفاتحة يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعباده يغفر ويرحم يا دافع البلاء يا الله يا دافع البلاء يا رحمن يا دافع البلاء يا رحيم. اللهم إنا نسألك كفارة الذنوب سره وجهر ونية وقلبه بقلبه. اللهم طول عمرنا وجد في كل ليلة ودولة وإحسانه وتقبل دعاءنا ببركة شيخنا مولانا سيد الشيخ محمد عبد القادر الجلاني وبركة شفاعة النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم آمين يا الله. اللهم آمين يا الله. اللهم آمين يا الله. يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا رب العالمين. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا من قرة أعين واجعلنا المتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اختم لنا بالسعادة ولا تختم علينا يا الله بشقوة. اللهم نعوذ بك لك الحقيقة. تقبل منا تقبل من شيخنا مولانا سيد الشيخ محمد بن القادر الجيلاني ببركة معجزات نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم.